سيدي، احنا لازم نرجع التجنيد الالزامي. اي، شلون بالله؟ الشباب هالوقت صايرين كلش مايعين، وحتى من ناحية جسمانية سيدي هماتين، كل واحد من عندهم كرشة بقد كرش الفيل. اي والله صدقت. هذا هو يابا، مثل ما قرروا سادة الضباط راح نرجع التجنيد الالزامي، وهسه راح نعقد مؤتمر صحفي. قلت لي هذا شنو حالته؟ هذا ناسين المقص ببطنه ذاك اليوم. سهلة. دكتور، هذا قاعد. عملية سهلة كانت الحمد لله. يلا خلي ارجع، اريد اشوف بعد شلون تغسلون الجامات. وهسه قدامكم ورقة تحتوي على ثلاثة أسئلة حتى نتعرف عليكم أكثر وعلى مواهبكم ومعلوماتكم الشخصية، رجاء املوها بدقة. انزل يا معود. تشلبت فوق ما تنزل، شبيك؟ نو الغسلي والله. ها يا الثقيل، شو نزلت لعد؟ طاح الوقت الخلاك تشيل خشمك علي.